طول ما انت انسان صحي، اذا انت مستثمر زين. ليش اقول لك انا هذا الحكي؟ لانه اني من 2023 لحد الان ويا مختبرات بروتين، هم مسوي لي منهاج كامل، شوكت يجوني، شوكت يسووا لي تحاليل، حسب ما اني اقول لهم مثلا عندي بطوله هسه، او دا اخذ بس مكملات، او دا يصير عندي مثلا فلان شغله. فلذلك هم مسوي لي منهاج كامل ومعتمد اعتماد كلي عليهم. البرنامج مالتهم يخبل، مثل ما قلت لكم من 2023 لحد الان. حمادة ما راح يقصر وياكم نهائيا، لا هو ولا مختبرات بروتين. شاركوا وياهم وجدا راح تستفادون، لانه الاستثمار بروحك استثمار كلش جيد. طبعا باكجات عندهم تخبل، وهسه هو راح يقول لكم على الباكجات اللي ممكن تحصلوها. اهلا وسهلا بكم. طبعا كل الاشياء اللي الرياضيين اللي يحتاجوها وغير الرياضيين، طبعا كل الباكجات متوفرة، من فحص شامل، فحص الرياضيين، فحص الفيتامينات وغيره وغيره من الامور. تجون للمختبر او احنا نجيكم، طبعا تشرفونا، وان شاء الله تشوفون كل النتائج الحلوة والدقيقة 100%. واكيد انا كابتن من أحمد ما هي 2023 وياهم. تعرف النتائج. لحد الان الف ومتناقشين الحمد بهذا لله الموضوع والشكر. سابقا. واذا يصير عندك شغله ما تعرفها بالتحليلات، راح يفهم لك اياها كلها، واحد اثنين ثلاثة. يا يوم نعوف كابتن، يا يوم نعوف واحد. لا. نعم. مستحيل. دائما مستحيل. وياه، متابعين راح وياه. لكم بال caption، لا تنسون العنوان مالتهم ورقم التليفون والصفحة مالت احمد، كيفكم. تأمرون. وين تريدون تتواصلون بعد. تأمرون. بكيفكم. طبعا الكابتن كلش حريص على نفسه، بحيث انه يحب يسوي وظائف الجسم دائما ويشيكها، ومن ضمنها الهرمونات كذلك. بس نغطي، خاف يجينا block. تأذيت بالسحب كابتن؟ ابد نهائيا. هاي شلون المشكلة ويا اللي يخافون؟ ابد نهائيا. وطبعا التحاليل ماكو خلوه بالبراد مالتهم، بال box. box. البراد. درجه حرارة مناسبة طبعا. قبل توصل لكم عن طريق الواتساب، اذا ما تريدون تروحون او تجون، هم يجوكم للبيت، ونفس ما قلت لكم بال caption كل شيء موجود وتدللون.